السمكة منو يوكلها؟ من وين اوكلها؟ مارك منو يعطيه معاشه؟ يلا قول لي انت. عاد لا توكلها، خلاص، مو لازم توكلها، ومارك خليه يرجع ديرته، خلاص. واعيش واروح اقعد بعد مبارك؟ ايش إيه، ليش ما تعيش حالك حال الشعب؟ لا سلمان، والله ما اقدر اعيش والله. يا ما اقدر، ما اقدر، والله ما اقدر ليش؟ أعيش. والشعب شلون؟ ليش ما تعيش حالك حال الشعب؟ يعني شو الفرق بينك وبينهم؟ يا اخي، الناس طبقات بعد سلمان، ما يصير. زين، الطبقات هذه إيه، ليش ما يصير الشعب من ضمن هذه الطبقات يعني؟ انت فيك شيء سلمان؟ لا، انا قاعد اسالك، انا ليش كمواطن كويتي، كمواطن مسكين، اداوم وحالتي حاله، انت غير عني، انت قاعد مرتاح، ليش؟ شو الفرق بيني وبينك؟ خلاص انت وين العدالة الاجتماعية؟ وين العدالة الاجتماعية؟ وين السواسيه؟ وين؟ انت غدرك انك انت تشتغل. قدري اني انا شلون يعني قدري؟ قدرك هذا انك تشتغل. وانت ليش قدرك ما تشتغل وياي بالله؟ انا عندي فلوس. ها. ما بيشتغل، شلون يعني؟ لا، مو كيفك تشتغل، حالك حالي. طبعا. لا لا، مو كيفك. انت ايش تبي يعني؟ انا اصرف باليوم 1000 دينار، انت راتبك بالشهر 1000 دينار، انا شكو اشتغل؟ يلا قول لي، انا شكو اشتغل؟ ليش اشتغل؟ ايه. بس سلمان، الدنيا طبقات، لازم تعرف انت ان الدنيا طبقات، ما في شيء سواسية. احنا عايشين مرتاحين قاعدين، وبعدين خلت تطفي عنهم كهرباء، خلي تحملهم، شنو؟ ايش فيها يعني؟ يطبون بحر ولا يروحون اي مكان؟ يروحون البر، ما لنا شغل. ايش فيك كلفس؟ ايش فيك؟ لا جد، شنو فيك؟ فهمنا، شنو تعاني منه انت؟ انا والله عايش مرتاح، انا ولا همني ولا احد، طفت عنهم كهرباء ما طفت عنهم، اطق طيارتي وامشي. يعني انت وقت الصجيه تنحاش. من امه، ليش اقعد؟ ليش، هذا مو بلدك ولا شنو؟ لا، فلوسي برا، بعدين ارجع، اذا رجعت ارجع. حلو، يعني انت معامل الكويت على اساس انها برميل انا نفط. احب الكويت عشان BBT ترى. شنو BBT؟ مطعم. ايه، انا احب BBT، انا قاعد عشان BBT، اكل كل يوم BBT. وبس، والشعب مسكين يعاني، عيش تموين وحالته حاله. كيفهم ما تدري. انت قاعد BBT اكل خمس نجوم، حالتك حاله، والشعب مسكين مرتاح، يستانس على عيش تموين، يستانس على شباتي وعلى سمبوسة وعلى كيفهم والله عاد، كيفهم يدبرون نفسهم، انا مرتاح. زين، هذا الكلام هذا يرضي الله؟ مو شغلك انت يرضي الله ولا ما يرضي. يا نبي نفهم احنا، انتم نفسنا. انت شكو يرضي الله ولا ما يرضي الله؟ انا بتحاسب ولا انت؟ يعني انت راضي بالوضع؟ ايش فيك سلوم؟ يعني انت راضي؟ لا لا، مو سلم لو سمحت، انت راضي يعني بالوضع اللي سلوم، شو لا مو كيفك، لا مو كيفك، سولف عدل. لا كيفي. سولف عدل، سولف عدل. سولف عدل. انت اللي تسولف عدل، دير بالك، سولف عدل، يلا دير بالك. صاير حلو اليوم والله. اترك عنك. فاخي العزيز، هل انت تقبل انك تعيش بفلوس حرام ويكون تورث ابنائك وابناء جلدتك فلوس الحرام؟ يرضيك؟ ايه. هذا ما خلاص، يعني اذا انت وصلت لهالمرحله شلون تناقشك؟ انت تبي بعد؟ ما اسمع. شو تبي بعد؟ بس يعني ما اذا عندك شيء تبي تضيفه، يعني الشعب قاعد ننصدم احنا من الواقع يعني. شكرا سلم. سلم. تفضل يا ام. لا يا جماعة.